نلتقي اليوم أيها الأصدقاء بفكرة برمجية جديدة، وهي التحسس بكتابة الخلايا. لنفترض أنه لدينا هنا جدول. التحسس هو عندما يتم التسجيل في الجدول، نلاحظ أنه يسجل التاريخ وتتلون هذه الخلية. بما معناه هذا الجدول لنفترض أنه أرقام معينة، أرقام مبيعات لبضاعة. إذا تم تسجيل هنا التاريخ مباشرة، هذه الأرقام موجودة في شكل آخر، هنا عمودي، هنا مرتب على جدولين، يتلون الرقم الذي تم تسجيل التاريخ عليه، طبعا بواسطة هذه الأسطر البرمجية. لنلاحظ مثال، فإذا نرى أنه تم تلوين الخلايا، وعندما نحذف تعود إلى اللون الطبيعي، اللون الافتراضي. لنأخذ الخطوات خطوة خطوة لكي نتحسس بما يتم عمله. في البداية نحن وضعنا البرمجة عند أي تغيير موجود في ورقة العمل شيت 1، أي أن البرمجة ليست موجودة بالفورم ولا موجودة بالموديول، موجودة بالشيت 1. وتقول البرمجة إذا لم يكن التغيير موجود في بي، بما معناه أي الهدف التارجت انترسكت، إذا كانت العمود بي تم التغيير فيه، فإذا يجب أن نعمل هذه الأسطر. ما هي هذه الأسطر؟ نقول من المتغير اذهب وأعطيني رقم الجدول الموجود في العمود A، بما معناه أن العمود A يتم احتساب الأرقام الأسطر التي تم التسجيل فيها. هذا المتغير يستفاد منه في متغير آخر، وهو عبارة عن تحديد. هذا المتغير يحدد من E3 إلى الخلايا المجاورة، فإذا يتم تحديد هذه الخلايا كلها. هذا الرقم يفيدنا في الحلقة. لدينا الحلقة الأولى التي تقول إنني من I2، أي أنه يبدأ من السطر الثاني من هذا الجدول، إلى الليست. الليست هي عبارة عن عدد الأسطر الموجودة في العمود A. فإذا الحلقة الأولى سوف تتحسس بكل الموجود هنا. لماذا؟ لأننا طبعا في البداية الإف الأولى تقول إذا تم التغيير في عمود B، فإذا تم التغيير في العمود B، فإذا سوف يتم التأكد من هذه الأرقام. الفور الأولى، الحلقة الأولى. الحلقة الثانية تقول أي خلية موجودة في هذا المجال، فإذا سوف تبحث في كل الخلايا الموجودة في هذا المجال الذي تم وضعه عن طريق المتغير الثاني. عندما نتجاوز الحلقة الأولى والحلقة الثانية نبدأ بالإف. الإف تقول إذا كانت السي، قيمة السي أي إنها أول خلية موجودة في هذا المجال الذي تم تحديده، تساوي الخلية التي هي بالعمود A، لكن الرقم متوافق مع الحلقة. أول احتمال هو العمود A2، خلية A2. إذا كانت قيمتها فإذا الشرط يوجد له شرط آخر، وكان العمود B الذي كمان أيضا يأخذ رقم I، أي أن B2 قيمتها لا تساوي فراغ، فإذا في هذه الحالة إننا هنا عصب البرنامج إنه هو يتحسس أن الB لا تساوي فراغ. ماذا سوف يعمل البرنامج؟
سوف يقوم بالتلوين. فإذا نلاحظ هنا يطلب أن الخلية التي تم تحديدها سوف تأخذ اللون أحمر. أما غير ذلك الإف العكسية التي تقول لون لي البي باللون 2، أي أنها سوف لا تأخذ. إذا كان الإف العكسية أي أن الخلية نفسها الآي لكن البي تساوي فراغ أو لا تساوي شيء أبدا، هنا كانت لا تساوي الفراغ، هنا تساوي الفراغ. إذا كانت تساوي الفراغ فإذا سوف تعود وتتلون لون الافتراض. انتهت الإف الداخلية التي هي هنا، وانتهت الحلقة الداخلية، وهنا انتهت الحلقة الأولى، وهنا انتهت الإف الأساسي. فإذا لنعود ونذكر مع بعض، لدينا الإف الأولى التي هي تقول أي تغيير موجود في هذه الورقة. نحن بهذا الورقة عندما يتم التغيير لا تتحسس لأن التغيير غير موجود في البي في عمود بي. عندما العمود بي، لنأخذ مثالا واقعيا، عمود بي عندما يتغير نلاحظ أن السطر يتحسس، وهذه هي العلاقات. عندما نعطي أوكي نلاحظ أنها أخذت. نلاحظ الآن الليست تأخذ الرقم، تقول نحن سوف نأخذ 9 خطوات، والمتغير الثاني يأخذ المجال. هذا المجال يعطينا القيم الموجودة من الأرقام لكي يتم التحسس فيها. ومن ثم نبدأ الحلقة الأولى. الحلقة الأولى التي تقول ابدأ وابحث عن كل الخلايا. عندما يتحقق الشرط، لم يتحقق فإذا نذهب إلى الشرط الثاني، وهنا سوف يتحقق الشرط، تم التلوين. هنا لم يتحقق، فإذا نحن الآن نسير إلى أن نصل لآخر البرمجة، وهنا تبدأ الحلقة تتلون. إننا في الخطوة الأولى نعالج جميع الاحتمالات. نلاحظ أنه هنا وصل إلى رقم 4، لكنه يتحسس مع جميع الأرقام الموجودة هنا. فإذا 4 تأخذ جميع الاحتمالات أيضا إلى أن نصل إلى رقم 9. إلى أن نصل إلى رقم 9 العملية يوجد لها تكرار لكي تتلون الخلايا كلها. الآن وصلنا إلى رقم 9. في هذا الاحتمال تنتهي البرمجة، وهي آخر خطوة من خطوات البرمجة انتهت. شكرا لمتابعتكم. البرنامج جميل جدا، يتحسس بالعمود B عندما يتم الكتابة فيه، وهذه الأرقام لا تتلون، لكن يوجد لها مقابل في هذا الجانب الذي يلون لون أحمر. وإذا أردنا، طبعا الموضوع يزداد الفترة الزمنية، لاحظ أنه تمت إعادة اللون إلى الافتراض. شكرا لمتابعتكم، نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة.